عسلامة عسلامة حبوبات قلبي، شنو احوالكم؟ لاباس؟ مرحبا بكم في فيديو جديد ونهار جديد وروتين جديد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. توحشتكم برشا البنات. اليوم ليلة النص شيهبط لكم الفيديو بعد بنهار، على غالب المونتاج والكل، والفيديو ما يقعد برشا باش يهبط البنات مش فيسع. تمنيت هكا انه يهبط لكم في نهارتها. البنات نعرف قاعدة مقصرة معاكم الايامات هذه، مانيش نهبط في روتينات، مانيش active على chaîne YouTube متاعي، على غالب ماكم تعرفوا خدمة، بالرسمي وقتي كلي مضبوط على الاخر. نقوم ما نجمش بصراحة نقوم بكري، jamais ما نجمتش. تعرفوا البنات ملي بدا رمضان ما نجمتش نقوم بكري جملة، على خاطر اني نسهر في الليل، نرقد مع ممكن مع 3 متاع الصباح هكاكا، ما نجمتش نقوم بكري جملة. نقوم فيسع نخمل الدار ونخرج شنو هكا باش نطيب، نمشي نخدم، نروح ل4 متاع العشية ولا 4:30، طول ندخل الكوجينة. ساعات ما عنديش وقت باش نصور، وساعات نصور وما نلقاش وقت باش نعمل مونتاج. من بعد نروح، نطيب الشقة الفطر، نشقو فطرنا، نقعد نتفرج هكا في التلفزة شوية ونعاود نمشي نخدم على روحي. البنات نروح مخر، كلي نروح تعبة باش نقعد نعمل مونتاج والكل. الله غالب البنات سامحوني، نعرف مقصرة معاكم برشا، ومحليكم على الاخر، محلى كومنتاريتكم، نقرا راني في الكومنتاريات الكل. نحبكم برشا برشا برشا، نعرف توحشتوني، نبيت توحشتكم على الاخر ومحليكم الكل. والله انتم عائلتي واخواتي مش متتبعين والله البنات. تو déjà قاعدة نعمل معكم في المونتاج في الليل، ان شاء الله من با كيكا سويعتين بعد المونتاج يهبط لكم الفيديو. قولوا لي البنات انتم، شنو دبارتكم اليوم؟ ليلة النص هي معروفة بالكسكسي، اما فما شكون ما يحبش يطيب الكسكسي وكي يبدل بحاجة اخرى. انا قعدت بالذمة ما طيبتش الكسكسي وقعدت شاهيته بالذمة باش نطيبو ليلة النص. تلمينا اليوم مع بعضنا، انا وامي وراجلي، وجات معانا خالتي وراجلها ووليدها، وزادت عزيزتي بعثت لنا زاده، كسكسي زاده، يرحم والديها وان شاء الله ربي يطول في عمرها يا ربي ويبارك لها في صحتها. هكا هاو، عاد البنات دخلت لهنا في الكوجينة مع حكاية 4:15 هكاكا. انا بالنسبة ليا انا اسهل حاجة هي الكسكسي، ما نتقلقش كيفاش نطيب كسكسي خاطر نحطو كريتي ما يتعبنيش. اليوم عملت كسكسي باللحم وعملت سلطة متاع بسباس وطماطم كهو وبريك ويزي فيه 1000 بركة، وعملت معاهم شوربة بالكترالي. ما حبيتش نكثر، انا من نوعية اللي كنت طيب كسكسي نحب نركزوا على الكسكسي، ما نحبش نعمل معاه حاجة اخرى هكا تضيع المطعم نتاعو والكل. حاسيلو البنات باش نوريكم انا طريقتي في الكسكسي كيفاش. راهو كسكسي حوينت مشعوله، حطيت زيت، نحط بزيت زيت خاطر الكسكسي يحب الزيت مش بزيت على الاخر. وخديت الفلفل غسلته بالكدا نشفته مليح، حليته في الوسط وحطيت فيه ملح وتابل وقليته في الزيت باش يسيبك المطعم متاعو. كان عندكم زيادة فلفل احمر شيح هيك تحطوه يتقلى معاهم زيادة. لهنا يسيبهم. خرجت الفلفل متاعي كمل طاب، ونقصت في الغاز وحطيت اللحم متاعي، اللحم علوش ما يتفوحش راه. حطيت اللحم علوش، حطيت معاه طماطم، عملت 4 مغارف كبار طماطم ومغرفة كبيرة هريسة حليتها في الماء نحبه حار، وبصلة وفوحته. هذا الكل ما حطيتوش في الكاسكيس البنات، راني في المقفول حطيته في الصحفة وحدهم. اللحم في الكسكسي يتفوح وحده، يجيني كيف كسكسي العروسات بالضبط. نفوح اللحم وحده، نحط له الطماطم والهريسة ونحط فلفل اكحل وملح، وحطيت نكتة تابل هكا رشة خفيفة تابل هكا، نخلطهم مع بعضهم. بعد نحطهم في الزيت هيكم يتقليو معاهم هكا البصلة، وهيك البول قعد فيها شوية من الطماطم بالطبيعة نصبوا عليها الماء كيف كأي دار تونسية، ونمرقوا بيها، نمرق بالماء السخون، ونقلي. يحب راهو الكسكسي يتقلي الطماطم، يحب التقلية بالكدا. والله البنات جاي فيه سفت بنة ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. لهنا جيت باش نعمل الشوربة، حطيت زيت، حطيت عرفتوا البنات كل شيء مع بعضه، الزيت والكرافس والطماطم والهريسه وملح، فلفل اكحل، كركم، تابل، كروية وشنو اخر وكهو والكترلي فوحته وحده. الكترلي نحط له شوية فلفل اكحل وشوية ثوم مرحي وشوية كمون، وزيت زيتونه، ونخليه وحده هكاكا يرتاح في الفيح نتاعو. من بعد الشوربة نتاعي كيف c'est bon، يعني نحسها طابت، نرمي فيها الكترلي في الاخر، ما فيهوش روح خاطر البنات فيسع فيسع ما يطيب. شوفوا الحموريه نتاع الكسكسي، هذا بالرسمي كسكسي العروسات. Normalement كان يعني normalement نرمي فيه كعبتين واحد قرنفل، اما انا حطيتهم يتفوروا مع الكسكسي. كان عندكم البنات كعبة هيل ولا كعبتين هيل ترميو فيه الهيل زاد يجي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. نوري فيكم في الطقس مغيم محليه حسيلو الطقس نتاع كسكسي اليوم. حطيت هذه الشربة، شربة دياري، باش نحط نقليها شوية بركة مش برشا، من بعد نمرق بشوية ماء، نزيد نقليها شوية، من بعد نمرق بالماء سخون بالقدا. حسيلو البنات والله ريتو الطريقة هذه متاع الكسكسي يجيكم كيف ما قلت لكم كسكسي متاع عروسات. حسيلو البنات انا اليوم يعني بعد ليلة النص، يعني اليوم ما صورتش معاكم على خاطرني قمت الصباح خملت الدار الكل من فوق اللوطه، بدلت الفروشات والكل، ما نجمتش نصور ولا البنت خاطرني نزرب. بدلت الفروشات، سيقت الدروج، هبطت على الصاله الكل سيقتها، سيقت الكوجينه، سيقت التراس، عملت لها تنظيفه باهيه بالكدا، وطيبت مقرونة بالدجاج، وعملت حلالم، وعملت شوية pâté و baguette farcie. والف حمد وشكر ليك يا ربي. عندي حلو في الدار، هذيك ما عملتش حاجة حلوة ومانيش نافحه الحق باش نطيب حاجات حلوة على خاطرني مربوطة بالخدمة، الله غالب كيف ما تعرفوا. والله حبيت نعمل معاكم هكا برشا روتينات البنات وبرشا وصفات والكل، اما مربوطة على الاخر بالخدمة متعبتني برشا. ان شاء الله ربي يرزقنا ويجبرنا القسم. ان شاء الله بقدرة ربي تو نحضر معاكم حلوة العيد على قريب على قريب على قريب période هذه، على خاطر ما نجمش نزيد نبدا على ايامات العيد، يعني لازم نكون متفاضيه juste للخدمة كها. déjà باش نغيب عليكم ايامات العيد الله غالب. لهنا غسلت كرخامه، غسلت الماعون. نحب كيف نبدا نطيب الماعون اللي نستعمله طول نغسله، وكيف كان نغسل الكوجينه نشوف كان الحاجة تطيب على الغاز والكوجينه تبدا نظيفة. الشربة متاعي قاعدة تغلي، الكسكسي قاعد يتفور، حطيت فيه كعبات عود قرنفل هيك، حطيت فيه ملح وفلفل اكحل وكركم والحمص خليته يتسمط. ال sachet هيك فيها شريت شوية هكا وزنين قاضي وكرواسون صغير ويويو ومقروض وكزليبه والمخارق والكل، حاسيلو لوازم السهرة. هذوما شيحوا سي خاطر الدنيا شتي ما ننشرهم على الشباك هكاكا باش يشيحوا لي فيسا، نستعملهم هيكم يوميا يتغسلوا في الكوجينه. هكا معوني مغسول، دنيتي نظيفة، الفلفل هيك صحن فيه الفلفل، الدنيا الكل نظيفة البنات. هيك البريك هكا حضرته باش نعمل بريك، نعمل بريك بالدجاج. قلت يزيني من الطن، كرهت الطن. حطيت البريك البنات، حطيت دجاج يتسمط في الملح والكركم وفلفل اكحل وشوية زيت زيتون اللي نطاب على الاخر، الصوص ولا صوص هيك الكل وعقاد. فترشته وسمط كعبه صغيرة بطاطا، رفست البطاطا والمعدنوس ومعك الدجاج هيك وحطيت فيه موتزاريلا وشوية ملح وعظمه. والبنات والله جاي خفيف وبنين مش normal. قلت خليني نرتاح من الطن الايامات هذي. الكسكسي ذي متاعي نحي عملت له التفويره الاولى، خرجته باش يعني نبلو بالماء ونحي منه كالكعابر ونحطه يتفور التفويره الثانية. هاكم تشوفوا في كعبات عود القرنفل. من بعد حسيلو البنات كي قبل ما سقيته قعدت بشوية بشوية نحي فيهم باش ما تجيش هكا كعبه عود قرنفل واحد في المغرفه وهي قوية. قعدت من بعد وسعت بالي وقعدت نحي فيها بالكعبة بالكعبة. حسيلو déjà فطوري طاب على بكري، نتسمى يعني دخلت 4:30 ولا 4 هكيك 4:30، اما طاب كل شيء طاب على بكري البنات، ما تزربتش بالوقت جملة، خاطر كيف ما قلت لكم الكسكسي ساهل، اسهل حاجة عندي الكسكسي، وما عملتش برشا حاجات. قصيت السلطة، قصيت بسباس وطماطم اكعاو، فوحتها زيت زيتونه وملح وفلفل اكحل. الصوص نتاع الكسكسي نعملها خاثره شوية، مش خاثره على الاخر اما quand même ما نحبش هكا الماء، فما اللي يبداو يعملوها ماء، يعني تبدا ماء على الاخر الصوص هكاك، ما نحبش، نحسها مش بنينه. قعدت نحل فيه بيديا، هو صحيح سخون اما وسعت عليه بالي بشوية بشوية، سقيته بالكدا بالماء. بالنسبة لي انا الكسكسي نتاع الحوينت يظهر لي ابن من الكسكسي العلا، مانيش عارفه علاش. حاسيلو هنا قاعدة نحط في الكسكسي ونتفرج من الشباك فكان المشي والجاي هكا نونس في روحي. لهنا سي قريب يطيب، normalement لهنا 5:30 متاع العشية. حطيت العظام تتسمط، شطر الحاجات البنات والله ما صورتش، كلي وليت ننسى البنات. عرفتوا كي ندخل الكوجينه ساعات نحط التليفون يعني في ال support في ال ring، نبدا ماشي في بالي اللي هو يصور وانا ننسى اللي انا déjà قصيت الفيديو. الله غالب الفيديو اليوم قصير. المفيد هاني طليت عليكم وما غبتش عليكم البنات. جيت باش نحضر الطاولة. كيف نبداو انا وامي وراجلي وحدنا نحط الطاولة متاع الكوجينه في الساله، اما كيف نبداو ملمومين الكل نحط الطاولة هذه الكبيرة يعني بتاع بيت الفطور، ونجيب البلازما متاع بيتي نهبطها نحطها لوطا وكا يعني نتفرجوا عليها في التلفزة، خاطر يلزم بحذانا التلفزة. اليوم باش نحط service l'orangé الفخار هيك حاسيلو. بالنسبة لي انا الكسكسي نطيب ونحطو كان في ال service هذاك، نحسو يزيد يبنن يعني هكا نكهة خاصة. ما شاء الله الشهر presque كمل، عندنا 15 يوم في رمضان. ان شاء الله يا ربي صيامنا مقبول وذنبنا مغفور. ان شاء الله يا ربي ديما ملمومين في الخير. ان شاء الله كل عام هكا ينعاد علينا بالفرحة والصحة والخير والعافية يا ربي. ان شاء الله كل عام يتعدينا لا فاقدين ولا مفقودين. من بعد زدت زوز كراسي متاع الكوجينة، متاع الطاولة متاع الكوجينة لولاد خالتي تايمة ومؤمن. حضرت الحلو باش من بعد هكا طول امي تدخل تغسل الماعون وانا طول نبدا حاضر الحلو والكل، juste نحضر القهوة وكها. عاد المسلسل والله من الاول ما عجبنيش، ومن بعد تغرمت بيه الفلوجه. على الاقل هكا واحد يوسع باله ويونس روحه شوية. ماشي في بالي باش نمشي للحمام، بعد قلت هيا فك عليا توا نمشي غدوه. كملت حضرت طاولتي ونستنى في خالتي وولادها وراجلها باش يجيو. امي لهنا دخلت باش تكمل تعاوني شوية في التحضيرات، لما انا ما خليتهاش تعمل حتى شيء. اليوم ما شاء الله تلمينا ومحليها اللمة، وان شاء الله ديما ملمومين. هيك كسلايطه شربه بالكترلي. برشا قالوا لي شنو هي الكترلي، هو نوع متاع حوت البنات. هذايا هو الكسكسي. ما زينتوش بالقدا خاطر نزرب لهنا سيعد اذن عليا لذين. وهيك شقاله متاع الكسكسي بعثتها لي عزيزتي، ان شاء الله ربي يفضلها لي ويطول في عمرها. هيك هاو من بعد طول امي وخالتي غسلوا الماعون وانا جيت حضرت القعدة. الحلو حاضر كما قلت لكم العشية. عملت قهوة لميمتي، شوية وذنين قاضي على شوية زليبي على فازات، وقعدنا نتفرجوا في المسلسل. نوصل بيكم لهنا لاخر الفيديو البنات، ان شاء الله نكون خفيفة الظل عليكم، وان شاء الله يا ربي ما عادش نبت عليكم. راني نحبكم برشا برشا برشا. بوسه كبيرة ليكم الناس الكل، وتصبحوا على خير.